الخير يوتيوب، معكم دبوبليك exclusive من سلا جديده. ما كاينش مختار اليوم، ما عنده ما يدار، عنده ما يدار. مشى لكازا عنده formation اليوم، داكشي علاش جبت لكم معايا ال version الصغيرة ديالو. ترى صباح الخير، اجبني الصغير، نتمنى كلشي يكون مزيان ان شاء الله. اليوم انا وانس غادي ال version الثالثة ديال الشوطاكو، ان شاء الله يكون زوين مع المغاربة شوية، بعض المرات كيحمضوها. المشكلة ال transport هو اللي ما عارفينوش حنا. OK، نكتشفوا الطريق، نكتشفوا الطريق. غادي دابا نتلاقاو مع شي بنادم حتى هو درنا معاه، لقيناه حتى هو غادي مسله جديدة، غادي نمشيو غادي نشوفو كي داير plan تمايا وكذا. وراهم سجلوا بلا جديدة في الصباح الخواء. جينا هنايا طلعنا للفوق ميغا مول، كما كتشوف راه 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 طلعنا للفوق على ود السخطه، حنا جايين كاملين. ما تصورش والله حتى السخطه بالله. عرفتي راه ما بغاوش يبداو، كتبين لك غادي نبداو نهضروا مع جويله 10:30، دابا راه 11 وزيادة. واو بادين مع 10. راه المغاربة راه شوية عندهم داك الشيء، ما خاصنا نحاربوهم une fois pour toutes. عزوز حاضر everywhere. من الصباح حنا كنساينو بحال خرج واحد شد واحد حركة. اسامة مول كدير كوسبلاي هذا ياك هادشي كتشريو صايبون شاي، اسامة صايبون شاي فيه شوف اسامة ما شكرا bro. cosplay جديد. واخيرا لقيت winter is coming، Game of Thrones، جون سنو. عرفتي اش توقع انه في شي بلاصة بحال هادي يديروه؟ صور winter is coming، winter. Nightingale من سكايريم. Nightingale. كوسبلاي زعما صراحة مزيانين في هاد الاخر، في هاد l'event مزيانين وبزايد كاع. شي وحدين تيصايبوا الكوسبلاي ديالهم راسهم وشحال من حاجة. يلاه نمشيو نقلبوا على ايس. Thanks guys. Subscribe. Scream. Dance, dance. Show. Event. شباب دراري. قدوها صراحة صراحة. يلا نمشيو نقلبوا على واحد اخرين. كانوا كوسبلاي حمقين صراحة. حنا خارجين دابا كندورو شوية في المكان، كنشوفوا كي دايرة الدنيا هنايا وكذا في ميغا مول. mais عند انس حوانات حوايج، واخا كلشي غالي ولكن ماشي مشكل. بعد قليل شي شوية غادي يتم السلخ ديال انس، واحد الرياضة خطيرة، واحد الرقصة خطيرة شريرة. دابا نشوف شنو مشينا. 3000 وكذا و40 شي 1300 600 600 حتى 700 ريال راس اختك. 700 ريال بيني اجي يقتلني بالضحك يمني ضرب ديك اللعبة مع لا انا كان عندي لي زيات كان هو التليفون، هو ما كانش عنده التليفون، كان عنده واحد avantage واعرة. خصك اعذار ثانية، عطي اعذار، خصك تعطي اعذار اصاحبي. دابا لحظة الحقيقة، دابا غنعطي الرأي ديالي في l'event. صعب انا والشباب كاملين. السلام عليكم. السلام عليكم. ونعطيكم بالتفصيل كلشي، وفي الاخر غادي نقول لكم شحال على 10 هاد l'event هاديكم. الحاجة الأولى، الحاجة الزوينة، الحاجة الواعرة في هاد l'event هي ال cosplay، وال cosplay ما دايرينوش حتى هما l'event، donc ما يتحسبش ليهم حيد. يعني حاجة تنظيم zéro. واش كاين شي تنظيم اخوتي؟ والو zéro. سمحوا لي ولكن راه ما منظمينش، خاصكم بزاف. عندي لكم واحد النصيحة وديروها، جيبوا شي خونا يكون كبير ويكون الا غوت تصنتوا ليه، خافوا منه وينظمكم، هو يقول لكم شنو ديروا. واش كنتو لينا 10:30 عادي تطلع هذيك خدنا تهضر وعيبداو الكوسبلاي، ما بديتو حتى 11:30 ما عرفت 12 شي حاجة بحال هكا. قلتي داك التوقيت من الدم ما كاين لا تنظيم لا والو. tournoi tournoi هما سخطوا على tournoi. هي السخطه ديال tournoi. ما tournoi عمراش ديروا جوج تورنوات، راكم شفتوا بنادم جاي. نتوما دايرين متوقعين 700 ولا 600 ولا 500 اللي قلتوا لينا عاد يجيو، ودايرين tournoi وحده ما عرفتش شحال تقيد فيها، شي 24 ولا ما عرفتش العدد بالضبط، mais قليل مقارنة بديك 500 اللي جاو. وجيب مانيطه معاك وجيب PC معاك وجيب، راه نتوما اللي منظمين. حاولوا تكثروا، ما تخليوش بنادم فين يحس بانه ما كيدير حتى شي حاجة. كثر مثلا درتو ال games، درتو حاجة اخرى زوينة، هذيك اللعيبة اللي فيها الشطيح ناري هذيك درتوها زوينة، هذيك مزيانه. كثروا من بحال هادشي، واش طحت وربحت، غلبتك انس، خسرتي. كثروا شطحوا، ديروا بزاف ديال الحوايج اللي بنادم ما يجي هنا يمشي يجرب بزاف د الحوايج، ما يحسش براسو ما كيدير حتى شي حاجة. تنقيط الخوت على 10 على 10 باش نعطي 6 5. انا نعطي شحال نعطي، هذا راه 4 على 10. ما لعبوش tournoi ما لعبوش. انا 6. انا خوتي انا صراحة اعطيكم 5 على 10. الا تعاملت معاكم اعطيكم بنين لا زين لا اندين لا. الا تعاملت معاكم اعطيكم 6 على 10. تنتمناو ما تجيكمش هادشي تقلقوا منها ولا شي حاجة، لان هذا الراي فهمتي صريح، وانا فهمتي خصكم تقبلوا الراي، فهمتي خصكم هادشي اللي قلت لكم ديروه في الشوطاكو 4. بغيتونا نجيو الشوطاكو 3 والو الصراحة خوتي السريع داك الشيء. يلا خليوكم دابايا mais انس سيمو وسفيان بسلامه. To another day, to another vlog.